قطارات سريعة لا محطة ترتاح فيها ولا تتعب من السفر، يتزامن صرير عجلاتها وهي تجوب الصين وروسيا وكوريا الشمالية بالوقت ذاته. ركابها ليسوا بشرا ولا حتى بضائع، بل ألد أعداء الإنسان وبضاعته. لا محطة لالتقاط الأنفاس ولا مجال لاستراحة محارب على السكاك. الركاب عبارة عن رؤوس نووية عليها أن تبقى على أهبة الاستعداد للانطلاق في أي لحظة نحو أهداف منتشرة بين أمريكا وأوروبا، ما يؤكد ما جاء في وثائقيات أنتجتها ستيب نيوز قبلا حول الكابوس النووي الذي تسببه حرب روسيا وأوكرانيا. وبمجرد اشتراكك بقناة ستيب نيوز وتفعيل جرس التنبيهات ستصلك كل فيديوهات وكالة ستيب حول آخر تطورات النزاع، خاصة وأن تقاريرا للاستخبارات الأمريكية خرجت أخيرا لتحكي قصص قطارات فائقة السرعة طورتها الصين لتصبح منصات لإطلاق الصواريخ النووية، ما يضع مدنا أمريكية وأوروبية في مرماها. بكين ليست الوحيدة التي فكرت بهذه التكنولوجيا، بل سبقها الروس، كما أجرت كوريا الشمالية تجربة لإطلاق صاروخ قادر على حمل رأس نووي من على متن قطار عام 2021. سكك الحديد والرؤوس النووية التي تطل من قطاراتها ليست وحدها ما يقلق الغرب. مع الكشف مؤخرا عن ترسانة أسلحة نووية تمشي تحت البحار، حملت كل منها اسم مدينة روسية وعلى متنها الصواريخ الذرية. فكيف جهزت روسيا والصين وكوريا سكك القطارات وبعدها أعماق البحار والمحيطات لإبقاء صواريخها النووية مستعدة وبمنأى عن خطر أي استهداف من أعدائها في أمريكا وأوروبا؟ أبناء بارغوزين الروسي. منذ أصبح قطار بارغوزين الروسي كابوسا لحلف الناتو على اعتبار أنه يحمل 6 صواريخ باليستية عابرة للقارات مجهزة برؤوس نووية، وموسكو تفكر بطريقة لتزيد من رعب الكابوس الغربي. من القطار الذي بات يحمل صواريخ طراز RS-24 يارس، وكل صاروخ به من 3 إلى 6 رؤوس نووية، قبل أن تكشف صحيفة الصين البريطانية تفاصيل الخطة التي يبدو أنها وضعت بعناية بين روسيا والصين، وربما بالتشارك مع كوريا الشمالية، حيث كشفت بيونغ يانغ عن استفادتها من التجربة الروسية عام 2021. أما بكين انتظرت كثيرا كعادتها قبل أن تفجر مفاجآتها دفعة واحدة بالاستفادة من تجربة روسية في استخدام القطارات كمنصة إطلاق الأسلحة النووية، بعد أن طور الاتحاد السوفيتي صاروخ RT-23 وأعلن عن إمكانية إطلاقه من قطار منذ أكثر من 30 عاما. إلا أن ما كان قبل 30 عاما تطور أجيالا وأجيال، بعد أن تضمنت خطط بكين لقطارها النووي أهدافا تتضمن عددا كبيرا من المدن الأمريكية والأوروبية لتصبح في مرمى الرؤوس الحربية الصينية، بحيث تستخدم قطارات تسمى يوم القيامة خطوط السكك الحديدية عالية السرعة بطول آلاف الكيلومترات لإطلاق الأسلحة النووية من أنحاء البلاد في حالة نشوب حرب. ويبقى أكثر ما يشغل بال الغرب ويزيد من فزع كوابيسه إخفاء الصواريخ النووية داخل حاويات سرية يمكن إخفاؤها في عربات أشبه بقطارات الركاب، بحيث لا يمكن لأحد التفرقة بين القطارات النووية والقطارات العادية. وتربط تقارير استخباراتية بين إعلان الصين عام 2021 عن قطار أسمته بكين ماغليف ومشروع القطار النووي، بعد معلومات كشفت أن القطار ماغليف ما هو إلا أسرع قطار مغناطيسي في العالم بسرعة 600 كيلومترا في الساعة. وفي حال استخدمت الصين بعضا من أكبر شبكة سكك حديدية عالية السرعة في العالم، ستكون قادرة على إطلاق 1000 رأس حربي إضافي من مناطق غير معروفة، وقادرة على ضرب أهداف أوروبية وأمريكية، خاصة وأن الصين تمتلك بحسب تقارير غربية من 200 إلى 350 رأسا حربيا نوويا، محتلة بذلك المرتبة الثالثة عالميا بعد روسيا وأمريكا.
وعلى الرغم من كشف الوثيقة الخاصة بالاستراتيجية الدفاعية الصينية عام 2019 وحملت اسم الورقة البيضاء أن بكين لن تعتمد على سياسة التصعيد النووي لإنهاء الحروب التقليدية في المستقبل، إلا أن ما يزيد رعب الغرب من القطارات النووية الصينية إعلان بكين عزمها توظيف ترساناتها النووية ضمن خطة متكاملة لتطوير جيشها استعدادا لما يسمى الحرب الذكية. مدن نووية غارقة. لم يمر يوم منذ اندلاع الحرب الروسية الأوكرانية قبل شهور من دون أن تبعث موسكو بإشارات ورسائل تهديد تذكر حلف الناتو ومن خلفه كل دول أوروبا والولايات المتحدة الأمريكية بأن القوة العسكرية الروسية ما عادت تتوقف عند أي رعب مألوف، كان آخرها اختبار أسلحة نووية جديدة بينها غواصات نووية صاروخية تقول روسيا إنه لا يمكن مواجهتها، بينما تؤكد تقارير غربية أنها فعلا تثير مخاوف البحرية الأمريكية، بعد أن تحدثت وكالة تاس الروسية نقلا عن خبراء روس قولهم إن اختبارات الغواصة النووية كراسنويارسك الجديدة من فئة ياسين إم أثبتت نجاحا كبيرا خلال توجهها نحو البحر المتوسط لتخضع لاختبارات الحركة. وبحسب المصادر الروسية فإنه سيتم اختبار قدرة كراسنويارسك على الحركة والمناورة في الماء وفق معايير يمكن وصفها بالخارقة، إذ يعرف عن الغواصة ك571 كراسنويارسك الملقبة بالخرساء، أي أنها لا تصدر أي ضجيج أثناء عملها وتتمتع بقدرة عالية على التخفي. ورغم أن تطويرها بدأ في مصنع سيفماش عام 2014 ضمن إطار المشروع الحكومي الروسي M885، إلا أنها لم تتحول لغواصة من الجيل الرابع إلا في عام 2021 عندما تم إطلاق كراسنويارسك النووية وإنزالها إلى المياه لأول مرة، حيث تم بناؤها وفقا لتصميم ياسين آم في سيفروديفينسك. ولم تتوقف التقارير الرسمية الروسية عن الحديث عن الغواصة من الجيل الرابع، حتى قدمت تفاصيل دقيقة عنها، بينها أنها تعد غواصة متعددة المهام وتحمل اسم مدينة كراسنويارسك الروسية، وتعد ثاني غواصة ضمن مشروع M885 وتعمل بالطاقة النووية. وأخيرا أرادت موسكو أن تجدد بث الرعب بقلب الغرب حول قدراتها النووية التي باتت ربما أيضا غريبة الأطوار، مع بدء إنشاء 8 غواصات نووية ضمن فئة ياسين إم أطلقت عليها أسماء مدن روسية هي أرخانجلسك وبيرم وأوليانوفسك وفلاديوفوستوك وفورونيتش. كما تم إطلاق أول غواصة من تلك الفئة وتحمل اسم غازان في مايو من عام 2021. ولا تختلف غواصات ياسين إم المطورة عن بقية الغواصات النووية، بحيث تتزود الغواصة غازان الجديدة بمنصة صواريخ تسيركون المضادة للمركبات البحرية والسفن، وصواريخ من طراز كاليبر وأونيكس بعيدة المدى وصواريخ خا-35، إضافة إلى منصات إطلاق توربيدات عيار 533 ملم. ومن بين أكبر مخاوف الناتو إمكانية هذه الغواصة على حمل صواريخ تسيركون فرط الصوتية التي تبلغ سرعتها 10,000 كيلومترا في الساعة لتحل محل صواريخ أونيكس المجنحة. ومن أهم مواصفات الغواصات الملقبة بالمدن الروسية النووية الغارقة قدرتها على إزاحة كمية كبيرة من المياه تعادل 13,800 طن، مع القدرة على الغوص إلى 600 متر تحت قاع البحر بسرعة 30 عقدة بحرية من دون إحداث أي ضجيج بفضل تصميمها والتحسينات الخاصة بالهيكل الخارجي، ومواد خاصة تجعلها تصدر أقل قدر من الضوضاء عند الحركة، ما يساعدها على التخفي عن السفن والغواصات المعادية، خاصة بعد إدخال تغييرات على غواصات ياسين إم المرتبطة بقاعدة عناصر مجمعات الأسلحة التقنية اللاسلكية. أما المواقع الأوروبية وبينها موقع بيزنس إنسايدر البريطاني تؤكد أن الغواصة مزودة بأنظمة جديدة للتحكم والسيطرة ومجمعات استشعار وتقنية حديثة لقمع الضوضاء وحتى مفاعل نووي أكثر هدوءاً،
ما يجعلها منصات صاروخية خرساء هائلة تحت الماء، مجهزة بأسلحة تقليدية حديثة قادرة على ضرب الأهداف حتى على الأرض، إلى جانب التخفي والقدرة على الوجود في أي مكان تقريبا في المحيط، ما يعني قدرة جيش بوتين على شن عمليات عسكرية على الولايات المتحدة باستخدام المدن الروسية النووية الغارقة وتوجيه ضربات لمدن أمريكية، وهي مخاوف عززتها مجلة ناشونال انترست الأمريكية عندما كشفت أن القوات البحرية بالجيش الأمريكي لم تتمكن من اكتشاف غواصة سيفيروديفينسك حين كانت موجودة في المحيط الأطلسي عام 2018. محد بمدير برنامج البنتاغون للغواصات الأميرال ديف جونسون على حد قول مجلة ناشونال انترست إحضار النموذج المصغر من هذه الغواصة إلى مكتبه ليكون أمام عينه دائما ما يمكن أن تواجهه الغواصات الأمريكية، ما يشي بأن الرعب الغربي الحقيقي يمكن اختصاره بغواصة سيفيروديفينسك جراء قدرتها على التخفي، ولأنها الأولى من نوعها القادرة على حمل الصواريخ فرط الصوتية التي تعادل سرعتها أضعاف سرعة الصوت، ويقودها طاقم مكون من عدد قليل من الأفراد بسبب القدرات الروبوتية الكبيرة في الغواصة التي تستطيع أن تجوب كل بحار ومحيطات العالم دون أن يشعر بها أحد، قبل أن تظهر فجأة في مكان ما يمكنها من توجيه ضربة نووية مدمرة باستخدام ترسانة أسلحة موثوقة تستطيع ضرب الأهداف بكل دقة. فهل وصل التنسيق الروسي الصيني إلى الاتفاق على عجائب الأسلحة النووية عبر مدن نووية روسية تحت البحر وقطارات قيامة صينية ركابها ليسوا بشراً؟